قال الله من عين بدأت تنكر النوم. ايوه. عيت تنام العين من كثر ما ريت. صاع من العنبر بصاع من الثوم، يرخص بها الماهود يغلى بها الكيت، ودور يجي تلقى أهل البيت بها قوم، متفختة تنبى دلايل أهل البيت، ونشاد عن المعروف غادي ومنجوم، سراي ليل بالبحور السماريت، وتزمل على فرق الحباري من البوم، وبالحي يتأمر رجال سرابيت، وياتي زمان بالسجلات ملزوم البطاقة، وياتي زمان بالسجلات ملزوم، والمستحي تقضي حياته تناهيته. يا حيف يا سلمان العرب مات مرحوم عزاه وعزاه من يحيي الميت، رحمة الله عليه وموتاي وموتاكم وموت المسلمين، رحمة الله عليه.